أهلا وسهلا بكم. اليوم معنا لعبة جبارة لمحبي المكاسرة والتفاوض. في لعبة تشاينا تاون ستتقمص دور المهاجرين الصينيين الذين سافروا إلى الولايات المتحدة الأمريكية في ستينات القرن الماضي بحثا عن حياة أفضل. في هذه اللعبة ستتصارع مع باقي التجار لبناء محلات وأسواق في مناطق استراتيجية، ولن يتسنى لك ذلك إلا عن طريق عقد صفقات ذكية مع منافسيك. يلا نتعلم طريقة لعب تشاينا تاون. في لعبة تشاينا تاون الهدف هو أن تجمع أكبر قدر من المال، وطبعا للإعداد للعبة عليك أن تضع اللوحة في وسط الطاولة، وتصميمها كما ترون يشبه ضواحي تشاينا تاون الموجودة في شيكاغو وسان فرانسيسكو وبعض العواصم الأوروبية. ثم يختار اللاعبون لونهم المفضل ويأخذون 30 قطعة من ذلك اللون ويضعوها بجانبهم، ثم يتم إعطاء كل لاعب 50,000 دولار كمصروف في بداية اللعبة، وتوضع باقي الأموال كبنك على الطاولة. وفي اللعبة قطع تسمى بقطع المحلات، ونضعها جميعا في الجعبة السوداء التي ستكون بالقرب من اللوحة. وطبعا هناك 12 نوع من المحلات كمحلات المجوهرات ومحلات بيع السمك وما إلى ذلك، ولكل محل رقم خاص به، وسنتحدث عن ذلك بالتفصيل لاحقا. نقوم بعدها بأخذ مجموعة بطاقات البناء، وهي مجموعة من الأوراق المرقمة، ونقوم بخلطها ووضعها بالمقلوب بجانب اللوحة، ثم نقوم بوضع هذه القطعة السوداء على تاريخ 1965 كما هو موضح في التقويم الصيني على اللوحة، وتعطى هذه الشارة للاعب رقم 1. وحسب قانون اللعبة فإنها تذهب لآخر شخص قام بزيارة ضاحية تشاينا تاون في أي بلد كان. وقبل أن تبدأ اللعبة يتم إعطاء بطاقة مساعدة لكل لاعب، وسنمر على هذه البطاقات بعد قليل. يلا نتعلم طريقة لعب تشاينا تاون. في بداية كل دورة نقوم بتوزيع بطاقات البناء على جميع اللاعبين، وطبعا ذلك يعتمد على عددهم مثل ما هو موضح في هذا الجدول. يعني أن في حال كان عدد اللاعبين 4 في الدورة الأولى يأخذ كل لاعب 6 بطاقات ويتخلص من بطاقتين ليبقى ب4 بطاقات فقط. دائما خذ عدد البطاقات الموضح على اليسار ثم تخلص من البطاقات حتى يتبقى لك الرقم على اليمين. وكما تلاحظون فإن عدد البطاقات المسحوبة يتغير مع تقدم الأدوار. بعدها تقوم بالكشف عن بطاقاتك ووضع شارتك على نفس رقم المنطقة الموضح على البطاقة. الخطوة الثانية هي سحب قطع المحلات من الجعبة، وفي كل مرحلة نسحب عددا مختلفا من القطع مثل ما هو موضح في الجدول. الأرقام تدل على القطع التي يجب وضعها بجانب بعضهم لإكمال المشروع، فمشروع محل الشاي يكتمل ب3 محلات، أما المطعم فيكتمل ب6 محلات، ويجب أن تكون هذه المحلات متلاصقة بالطول وبالعرض ولا تحتسب الجوانب. وللعلم فإن كل قطعة محل تحتوي على عدد أكبر من النسخ من العدد المكتوب ب3، أي أن عدد محلات الغسيل في الجعبة يكون 5 زائد 3، وبعدها يكشف جميع اللاعبين عن المحلات التي قاموا بسحبها لتبدأ بعدها عملية التفاوض، وهنا تكمن عبقرية هذه اللعبة. الآن أنت حر في عملية البيع والشراء، فلا يوجد أي قانون يقيد عملية التفاوض. يعني على سبيل المثال إذا كنت أمتلك قطعة أرض فاستطيع استبدالها بقطعة أرض أخرى بمبلغ من المال بمحل من المحلات أو جميع ما ذكر حسب ما يقرره اللاعب الآخر. ولكن يجب أيضا التنويه بأنه إذا تم وضع قطعة المحل على اللوحة فإنه لا يمكن استبدالها أو تغيير مكانها، ولكن يمكن استبدال ملكيتها. على سبيل المثال إذا كنت محتاجا إلى قطعة الأرض هذه لاستكمال مشروعي فأستطيع أن أعرض مبلغا كبيرا من المال على مالكها بالإضافة إلى محل مأكولات بحرية على سبيل المثال، وللطرف الآخر حرية الموافقة أو طبعا الرفض، وتتم عملية التفاوض بين جميع اللاعبين في نفس الوقت، وتنتهي عندما يقرر جميع اللاعبين انتهاء مرحلة التفاوض. بعد أن يقرر جميع اللاعبين انتهاء مرحلة التفاوض يقوم اللاعب الأول بوضع المحلات على المناطق التي يملكها، وطبعا هو مخير لا يجب عليه أن يضع جميع المحلات أو أن يضع واحدة منها أو أن حتى يتجنب هذا الدور
ويقوم بوضع باقي المحلات في الأدوار المقبلة، ثم يأتي دور اللاعب الذي يليه، وهلم جرا. وأخيرا وفي نهاية كل دور يقوم جميع اللاعبين بجمع الأموال بناء على الجدول الموضح في الشاشة، فتكسب 10,000 دولار لكل محل منفصل، 20,000 في حال كان يجاوره محل من نفس الفئة، و40,000 إذا كانوا 3 محلات متلاصقة. ولكن إذا أكملت المشروع فإنك تكسب 50,000 دولار. ومن الجدير بالذكر بأن أموالك تكون مخبأة في حوزتك ولا تكشف عنها إلا في نهاية اللعبة. تنتهي اللعبة مع نهاية الدورة السادسة بعد مرحلة جني المال، ويفوز فيها اللاعب صاحب الأكثر مالا، وفي حالة تعادل فإن اللاعب صاحب العدد الأكبر من المحلات يفوز فيها. في النسخة الجديدة توجد 15 بطاقة بيضاء لاستخدامها كمحلات من وحي خيالك لاحقا. في النهاية أتمنى أن الشرح كان واضحا، ويهمني معرفة رأيكم في اللعبة، فلا تنسوا الكومنتس، ولا تنسوا أيضا زر الاشتراك، وشكرا جزيلا لكم على المتابعة. إلى اللقاء.